دابا غادي ان شاء الله غادي نديرو حمام بخار فدرت هنايا الفليو، درت هنايا هذاك الريحان، وهنا مجموعه ديال دوك الاعشاب اللي درت في اتاي نفسهم، اللي درت بهم الشاي هما نيت نفسهم. انا زدت شويه الزعتر والقرفه. انا الزيوت الطيار اللي كاينين فيهم جوج مهمين، ولكن دوك الاعشاب اللي درت في الشاي هما غادي ناخذ البراد. هاد الاعشاب اللي عندنا هنايا غادي نحيدهم من هنا وغادي نديروهم في الماء هنا باش نكب عليهم الماء غليان، ومن بعد غادي يعطيوني ديك يعني ديك الزيوت الطيار اللي كتكون فيهم. دابا غادي نجيب الماء الغليان، ولكن غادي خصني نجيب غطاء نديرو على راسي. قبل ما نديرو الحمام بخار فغادي ناخذ واحد الفص ديال الثوم. هاد الفص ديال الثوم مهم بزاف هاد نزلات البرد. انا بصراحه تنعتمد عليه بزاف، كناخذوه كنديرو في الفم ديالنا، كنضغو ديك الكبريت العضوي اللي كاين في الثومه فهو تيكون قاصح، فهو كيطلع لينا مع دوك التقيبات اللي كيكونوا عندنا لداخل في اللحه ديالنا، كيطلعوا لنا مع النيف، ونديرو به بحال غرغره في الحلق باش نعقموا الحلق ديالنا ملي كيكون داك الالتهاب اللي كيكون عندنا في الحلق، وكذلك النيف. ما قدرتوش تمضغوا غادي تاخذوه وتحكوه في ديك الحكاكه ديال الثومه كتحك بزاف، نديروه في كويس ولا في شي زليفه ونديرو فيه شويه الماء دافي مع شويه الملحه، وناخذوا داك الماء ونديرو به الغرغره وناخذوا منه شي شويه ونقطروه في النيف ديالنا. غادي يكون شويه قاصح عليكم وغادي تجيكم العطسه وتعطسوا حتى تحسوا براسكم طاح لكم هذا الشيء كنديرو انا دائما. وفي راسكم بان هاد الثوم هذه ملي كتمضغوها وتخلوها في فمكم واحد شي شويه عرفتي تتعقم لكم اللثه ديالكم، اللثه ديال السنان كلها كتعقمها. اي تعفن اي التهاب عندكم في اللثه فكيمشي سبحان الله. انا بعض المرات الا شربت شي حاجه سخونه وتحق ليا لها فتنديرها واحد شويه كنضغها ونديرها بحال غرغره وكن يعني نتخلص من سميتو، يعني الغبلي سبحان الله العظيم تيلتئم داك الالتهاب تيبقاش. هذه دواء الدواء ثم فعاله اكثر من البصله بزاف، ولكن الناس كاينين ما كيقدروش عليها، اولا كاينين الناس اللي عندهم لا طونسيون طايحه بزاف فهذه تتهبط لا طونسيون. المهم حاره تنحس الكبريته كتطلع ليا كتخرج مع النيف. حرة صبروا شويه ما تقشروش عليها ولكن صبروا. صافي كملنا العلاج الاول ديال الثومه. بصراحه صعيبه قاصحه ولكن فعاله افيكاس. اللي عندهم لا طونسيون طايح بزاف يعني غادي تكون ديروها غرغره ما تاكلوهاش، يعني كما درت دابا مضغوها مزيان خلوها شويه في فمكم ديروا بها غرغره ومن بعد تخلصوا منه. المهم داك المضاد الحيوي اللي كاين في الثومه يعطينا النفع ديالو. دابا غير هاد شويه حسيت بالنيف ديالي مزيان تسرح، حسيت حتى بالحلق ديالي بحال يعني تعقم. غادي نمشيو دابا للحمام بخار. كنديروا واحد الفوطه تكون غليظه بحال هكا وكنهبطوا راسنا على هذا الوعاء اللي غادي نديروا فيه الماء يكون غليان، يعني كي نكبوا الماء كنديروا بحال هكا، خصنا نديروا بحال هكا ونحاولوا اننا نستنشقوا من الانف ومن الفم، يعني مره نديروا بحال هكا مره من الفم
خاص دوك الزيوت كلها تدخل لينا مع الحلق باش تعقم، وكذلك النف. يعني نبقاو على الطريقه هذه حتى تيولي داك الماء دافي صافي، حتى تنحسوا بان الماء دافي ما بقاش يعني ما بقاش سخون صافي. ولكن هاد الطريقه هذه ما خصناش نخرجوا، ما عندك تقولوا حكا نسيت شي حاجه في السطح، حكا نسيت شي حاجه برا نمشي نجيبها. اياكم، لان هاد الطريقه سميتو يقدر يضربكم البرد اكثر. المهم انا غادي ندير الماء الغليان، انا غليتو. بسم الله. دابا غادي ندير راسي. دابا كنحس بالسخونيه، وحتى الزيت ديال القرفه طالعه. تنحس بتكماد نيت. الا كان الماء طايب بزاف او لا حسيتو بالحراره يعني ما قدرتوش، طلعوا راسكم شي شويه، ما تهبطوش راسكم بزاف عند البخار باش ما يحرق لكم وجهكم. يعني دائما هبطوا، تبدا تهبطوا شويه بشويه. يعني ملي تحسوا بالماء ما بقاش سخون بزاف تبدا تهبطوا، او لا حركوا الزلافه باش دائما ديك الزيوت الطياره تبدا تطلع. نتلاقاو ان شاء الله ملي نكمل. هذا هو جهدي مع هاد الرواح، انتما كتشوفوا انا مصابه بزكام. اللي بغى يعرف شنو درنا يشوف الفيديو باش يعرف شنو درنا. والله بحال خرجنا من الحمام. ولكن خصكم تردوا البال، بحال هكا يقدر يضربكم البرد مزيان. صافي كملنا بعد ما برد الماء. هاد الماء هذا اللي بقى لي اللي كاين عندي هنا غادي نخليه تيدفى واحد شي شويه، وغادي ناخذو وغادي ندير به استنشاق واستنثار باش نغسل به الجيوب الانفيه. ضروري يعني تطلعوا الماء بزاف حتى تيوصل لكم الفوق باش تعقموا الجيوب الانفيه. وانتم عالجتوا راسكم باشياء طبيعيه، وان شاء الله غادي يكون كلشي مزيان، او غادي نولي لاباس عليا ان شاء الله باذن الله. هانتوما كتشوفوا